السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مبروكه. تعيدوا تعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر. انا البنات غادي نشارك معكم واحد الغريبة البنات، كتجي هشه وكتجي لذيذة، اللي ذاقها عندكم ما غيسخاش يشبع منها. عندنا البنات هنا 5 دراهم ديال الزبيب، عندنا 5 دراهم ديال الكاكاو، 5 دراهم ديال اللوز انا قطعته هكا، عندنا جوج خمارات وفانيا. هنايا البنات ربعه ديال الزنجلان، هنا جوج اونص، جوج كيسان ونص ديال الزيت، هنا جوج كيسان ديال سنيده، وهنا ربعه البيضات. هنا غادي نبداو ان شاء الله. هنا البنات هنا ناخذ قصريه وغادي، بسم الله، غادي نديرو 4 ديال البيضات. هنا البنات راه كيجيو فيها 7 ديال البيضات، انا راه عطيتكم هنايا النص ديال المقادير. كتجي البنات ما نقولش لكم، وكتعطي واحد الكمية كثيرة تبارك الله. بسم الله، غادي نبدا البنات نخفق البيض ديالي. غادي نزيد جوج كيسان ديال سنيده، غادي نخدم البنات مزيان سنيده مع البيض. هنا البنات غادي نزيد الزيت، هنا البنات غادي نضيف الزيت، غادي نزيد الزنجلان. هنا البنات هاد الحلوة تبارك الله راه كتجي البنات مقومه، كتجي زوينة. غادي نزيد الزبيب، غادي نزيد اللوز، غادي نزيد البنات فانيا، غادي ندمج العناصر كلها مع بعضها مزيان. هنا البنات صافي انا غادي نبدا ندخل في الدقيق. هنا البنات غادي ندير الدقيق البنات على حسب، على حسب البنات كل دقيق وكيفاش، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش. غادي نضيف جوج خمارات، وغادي نزيد الكاكاو. بنات هاد الحلوة راه كتجي بنات كحلة. بسم الله. هنا غادي ندخل البنات الدقيق والكاكاو، غادي ندخلوه في الحلوة ديالنا وغنرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات هنايا من جمعت العجينة ديالي تخصتني شوية ديال الدقيق، زدت هنايا تقريبا شي 4 المعالق. هانتوما البنات تبارك الله، شوفوا القوام ديال الحلوة ديالنا، فيها الزنجلان، اللوز، الزبيب، كلها فوائد البنات. وعرفتوا البنات راه كتذوب في اليد قبل ما تديروها في فمكم، كتجي البنات هائلة هاد الحلوة، خطيرة خطيرة. انا غادي نكمل البنات ندخل الدقيق ديالي وانا معاكم. هانتوما البنات انا هنا بعد ما جمعتها هانتوما هانتوما شي دغيا البنات كتجمع لينا. هكا. هكا. انا غادي ناخذ دابا نياك، غادي نبدا ندير في كويرات ونحط في الصينية اللي غتدخل الفرن، وانتم معايا. هانتوما البنات، دابا نياك انا غادي نبدا ندير كويرات، نديرهم غير شوية هكا موينه البنات صغار. انا حولت هنا في هذا البانيو باش البنات مع الكاكاو صباعي بقاو. انا البنات غادي نكمل على الطريقة هذه، غادي نكمل الكويرات ديالي هكا. شوفوا البنات تبارك الله كيفاش كتكون. غادي نكمل البنات ان شاء الله، وغادي ندخل الغريبة ديالي اولا الحليوه ديالي، غادي ندخلها ان شاء الله الطيب. غادي نكون مشعله عليها من الفوق ومن التحت على نار مهيله. صافي البنات، تتبان لينا الحليوه ديالنا طابت، وغادي نجبدوها ان شاء الله، وغادي نكمل معكم المراحل اللي باقا البنات. يا الله البنات ما تزابيوش، بقاو معايا. هنا البنات بعد ما كملت الطاوه ديالي، انا غادي نمشي ندخلها الفرن البنات. كيف ما قلت لكم شعلته من الفوق ومن التحت، وغادي نخشيو الطاوه ديالنا وخليوها طيب على المهل. وهانتوما معايا، هانتوما البنات هي الحلوة ديالنا بعد ما طابت. هانتوما كيفاش كتجي هكا. هنا البنات عندنا ال confiture والمزهر. يمكن لكم البنات الا بغيتو هنا، الا بغيتوها تجيكم رطبه بزاف بزاف البنات، يمكن لكم ديروا غير الحليب مع كوبيل وكتدفيوه مزيان فوق من البوطه صافي، وكتفندوا فيه الحلوة ديالنا وكدوزوها في الكوك. انا هنا غندير غير البنات، غير درت هنا غير ال confiture، درت هي ال confiture مع مزهر صافي، وغادي نحط فيه صافي البنات، وغادي نحط فيه الكوك ديالنا. غادي هنا ندوز على الطريقة هذه، تنغطسها كنسقطرها مزيان البنات، وكنحطها في الكوك ديالنا. ضروري البنات نسقطرو مزيان باش ما يبقاش لنا ال confiture يشد لينا في الكوك صافي، وكندوزو على الطريقة هذه. هانتوما البنات صدقوني يا البنات الا جربتوا هاد الحلوة راه غادي تبقاو دائما ديروها. زوينة الشيء، كتجي هشيشه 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 بزاف، واللي دقها عندكم غادي ضروري ما يقول لكم اعطوني المقادير. راه البنات كتجي خطيرة، كتجي خطيرة البنات، راه حتى غتجربوها من غادي تجربوها فاش غادي نتحكموا. هانتوما البنات انا غادي نكمل ان شاء الله الكمية ديالي اللي عندنا، غادي نكملها وان شاء الله غادي نرجع معكم من بعد، غادي نوريكم الكمية كلها. تبارك الله كتخرج كمية كثيرة البنات. وما تنساوش البنات الى عجبكم الفيديو تشتركوا معايا في القناة وتضغطوا على زر الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم بزاف وعواشركم مبروكه، والى فيديو قادم ان شاء الله البنات. دابا ان شاء الله من نكمل التفنيد غادي نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما كملت التفنيد ديال الحلوة ديالنا، هانتوما ها كيفاش كتجي. هنا البنات اقسم بالله العلي العظيم الا جربتوا هاد الحلوة الا غادي غتوليو مدمنين عليها. كتجي ما نقولش لكم البنات كتجي هائلة، وتبارك الله راه هذا طبسيل الكبير ديال 40، وكتخرج البنات اكثر من 200 حبه. كتجي البنات هائلة بزاف، كتجي غزاله غزاله تبارك الله. هنا البنات ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تضغطوا على زر الجرس، وشكرا البنات على المتابعة ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.